الخوت، السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا في احسن احوال. بزاف ديال الناس كيصونوا عليا، كيدخلوا عندي الواتساب. خوتي، انا درت الواتساب ماشي درتو لهذيك، درتو باش نخدم به على راسي. الواتساب ما درتوش انا باش يبقى اخر يسولني حقا ويدخلني بديك القضية شحال داير زيد يبدا عليا يصيفط لي شي ميساجات وكذا. درت بزاف ديال الناس، ولكن انا نقول لكم اللي بيدخل خصو شي حاجة يقضي غرضه مرحبا، ما باش يدخل عندي ويبرزطني بلاش. واما بالنسبة للزيت اخوتي، الزيت كنعطي الجودة اللي مزيانه، والناس اللي بيعت لهم يشهدوا بهذا الشيء هذا. اللي عطيتهم شي حاجة الغش ما يسمحليش. الزيت والله الا طايح عليا بثمنه، تقريبا بثمنه، وبيعتها بثمنه، ولكن ما نديرش شي حاجة لهذيك، حتى حنا كنخافوا بيننا وبين مولانا الكريم. حنا كنبيعوا كما يقول اخر اللوجه، ما كنبيعوش الزيت ولا. اما بالنسبة للزيت اخوتي، راه باقا لي الكمية الزيت حيت عاد طحنت مجددا. المهم.